السلام عليكم الناس الكل، en particulier جمهور ال club. باش نحاول نحكي معكم بالعربي الفيديو كامله باش العباد الكل تنجم تفهمني وما يفهمونيش بالغلط. Normalement ما نتكلمش جمله ونخلي القانون يمشي على الناس الكل، اما انا خاطر نحب جمعيتي عملت story هذه. الناس تسب فيا خاطر شكيت بال club على فلوسي اللي هما حقي. بالنسبة لكم انتوما عندكم خدمة وعندكم شهرية وعندكم الحب الجمعية، اما انا الجمعية هي حبي وشهريتي ورزقي في نفس الوقت. قبل 2017 خليت فلوس، اما مش كل مرة نجي ال club لازم نخلي فلوسي، ما كانش نولي خايب. فما شكون منكم يقبل على روحه يخدم وما يخلصش خاطر يحب عرفه ولا يحب الشركة اللي يخدم فيها؟ وحتى كان عملتها معناتها مرة تنجم تعاود تعملها مرة أخرى. وفما حد قال لي أنا علاش شكيت توا معناتها بعد 6 شهور، على خاطر لاخر اللحظة حتى le dernier moment نحب فلوسي à l'amiable. معناتها قلت لهم نساعدكم، معناتها شوف حل ونساعدكم، فما حتى مشكل. انا مش ولد ال club، اي وليت نحب ال club، معناتها مش مولود ومش تربيت في ال club، جيت 18 سنه، اما مش من انا صغري depuis petit معناتها في ال club. انا جيت 18 ans. ولاد ال club اللي هما كبروا في ال club شكاو بال club معناتها انا وخذاو فلوسهم، معناتها انا ما عنديش الحق. علاش؟ الله اعلم. ما يسالش، فما ربي. معناتها moi je voulais éclaircir les choses على خاطر فما des choses qui sont vraies, des choses qui sont fausses. اولا déjà مش 120 مليون، 200 مليون. اما انا كان شكيت بعد 5 شهور ولا 6 شهور لجمعيتي على خاطر قلت لهم نساعدكم، معناتها اعطوني شيء وخلصوني وقت تحبوا، اعطوني garantie هكا. معناتها عندي مستقبل، انا عندي عائله. معناتها انت انا نخدم ونتسب ودرا شنو ودرا شنو ومن بعد ما تخلصنيش، نقعد 6 شهور مش خالص. لا، معناتها نخرج من ال club لازمني نخلي فلوسي. عملتها مره ما نعملهاش مرتين، اما مش باش تبدل. فما عباد تفهم، فما عباد ما تفهمش. جمعية باش تقعد نحبها، وهذا اللي يفهم بارك الله فيك، واللي ما يفهمش بارك الله فيك زاد اخرى. En tout cas ان شاء الله العباد باش تفهم، و merci beaucoup والسلام عليكم.